السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Examen de passage calcul commerciaux 2014 variant 1 et variant 2. دونك هاد الباساج هذا ديال 2014 calcul commerciaux تعلق بواحد لا فاكتور. Pour les besoins d'une grande action promotionnelle que compte lancer l'entreprise, votre chef vous demande de réaliser une commande d'articles de cuisine. Votre commande sera adressée à Porcelaine, un grossiste spécialisé dont le siège se trouve à 54 Guédé Yacoub Mansour, Casablanca. Le détail de la commande est le suivant. Donc maintenant, la commande, les commandes, maintenant 36 assiettes. Maintenant modèle Lumina, référence ديالها ASTL 12 A 800 درهم لاسي. maintenant 20 بوا 15 درهم لو بوا. maintenant 20 طاس 20 درهم لاطا. 20 غون 27 درهم. هنا راه يكتبو غون. 96 كوب 30 درهم لا كوب. 27 فيغ 10 درهم الحبة مثلا. 36 فيغ هادي ديال تي، وهادي ديال الماء، وهادي ديال العصير. دونك 19 درهم لو فيغ. Les conditions de vente sont les suivantes. Une réduction de 3% est accordée à partir de 20 produits identiques achetés. يعني 3% غنحسبوها اللي عندهم 20 برودوي. Une réduction ديال 10% est accordée à partir de 40 برودوي. دونك اللي عندهم من 20 حتى ل 39 برودوي غادي نحسبوا عليهم 3%، واللي عندهم من 40 برودوي الفوق غنحسبوا عليهم ريدكسيون ديال 10%. مثلا هنا 36 غنحسبوا عليها الريدكسيون 3%. 20 3%، 20 3%، 20 3%. 96 غنحسبوا عليها 10%. 72 10%. 36 3%. 40 نحسبوا عليها 10%. اللوطو ديال TVA 20%. Les frais de livraison représentent 2% du prix d'achat net total. Question. Calculer le prix d'achat net hors taxe pour chaque produit. En déduire le prix d'achat net total. Question 2. Calculer le coût d'achat de toute la marchandise hors taxe. Question 3. Calculer le coût d'achat TTC à payer au fournisseur. Question 4. Présenter le bon de commande. Donc أنا غادي نحاول نديرو هاد لي كيسيون كاملين لا بون دو كوموند باش يسهل علينا. دونك هاتنا غادي نديرو لا بون دو كوموند على هاد الشكل كما كتشوفو. لا بون دو كوموند كنقولو بلي الكليون هو اللي كيصيفطها للفورنيسور. هاديك هي لا بون دو كوموند ولا فاكتور كيديرها فورنيسور كيصيفطها لو كليون. دونك عندنا هنايا بورسيلين 54 بيدي يعقوب المنصور كازابلانكا. دونك عندنا الريفيرونس. دونك كنكتب الريفيرونس ديال كل برودوي. عندنا ديسكريبسيون كنكتبو برودوي الموديل ديالو. كنكتبو البري اونيتير لا كونتيتي. بري توتال بغيت كنديرو بري اونيتير مضروب في الكونتيتي. 800 مضروبة في 36 عطاتنا 288. 15 في 20 عطاتنا 300. من بعد كنكتبو لوطو ديال الفوميت كما قلنا. الا كانت الكونتيتي من 20 حتى ل 39 غادي تكون 3%، ومن 40 لفوق 10% كما كتلاحظوا. ها هي 36 3%، 20 3%. كون كانت عندنا 19 18 هذاك ما غادي يكون حتى شي ريدكسيون، حيت قالك ابارتيغ دو 20 خذوا. دونك المونطو ديال الفوميت شنو كنديرو بخي توتال بغيت 288 مضروبة في 3% كتعطينا 8.64. بخي توتال هذا كيتسمى بخي توتال نيت. حيت ملي كنقصو الريدكسيون كيولي كيتسمى نيت. اش درنا 288 ناقص 8.64 عطانا 279.36. 300 مضروبة 3% عطاتنا 9. 300 ناقص 9 عطاتنا 291. دونك نفس الطريقة درنا لهادو كامل. دونك حنا بحال قلنا خدمنا دابا كيسيون
calculer le prix d'achat net hors taxe pour chaque produit et on déduire le prix d'achat net total. يعني نجمعو التوتال ديال هادو كاملين عطانا 5929.96. دوك انا هنا كنخدم لكم كيسيون بكيسيون، ولكن في نفس الوقت راه بوند كومون كنخدموها. دونك هكا كيكون كيسيون 1 غنبقاو نديرو بخي اونيتير فوا كونتيتي، عطينا بخي توتال بغوت نضربو في الطو ديال الغوميس، من بعد نقصو المونطو ديال الغوميس يعطينا بخي نيت ديال هاد البرودوي. عاوتاني البرودوي الثاني كذلك، من بعد نجمعو التوتال ديالو عطانا نيت كوميرسيال توتال اور تاكس هو 5929.96. احنا خدمنا كيستيون 1. كيستيون 2 كالكولي لو كو داشا دو تو لا مارشانديز اور تاكس. دونك الكو داشا كيساوي البخي داشا نيت بلس لي فخي. عندنا هنا لي فخي دو ليفريزون ريبريزون 2% دو بخي داشا نيت توتال. غادي نشدو 2% غنضربوها في هاد نيت كوميرسيال توتال عطانا 118.59. دونك كو داشا دو تو دو لا مارشانديز اور تاكس هو نيت كوميرسيال توتال زائد فخي دو ليفريزون عطانا 6811.37. كو داشا تي تي سي وغنحسبو بعدا تي في، من بعد نشدو الكو داشا اور تاكس نزيدو عليه تي في. دونك نيت بي اور تاكس هو 6811.37، تي في 20% مضروبة في 6811.37 عطانا 1162.27. دونك نيت ا بي تي تي سي هو 6811.37 زائد 1162.27 عطانا 9973.64 درهم. دونك هذا هو لو كو داشا تي تي سي ا بيي او فورنيسور. كيستيون 4 احنا خدمناه. دونك هادي هي بوند كومون. سالينا الكوريجي ديال فاريونت 2014. دابا ندوزو فاريون 2. Maintenant, pour assurer son approvisionnement, l'entreprise aromatique a le choix entre deux propositions pour l'achat d'une même marchandise. Donc, اقترحوا لينا واحد دو بروبوزيسيون بالنسبة لهاد لاشا ديال المارشانديز، نفس المارشانديز. عندنا 1500 بواط دومبالاج كولوري ريفيرونس ديالها ب 8 دراهم لونيتي، عندنا 1700 بوكو 5 دراهم لونيتي، 1700 بوطي 10 دراهم لونيتي. قالك دون لي دو كا لو بخي داشا بخي توتال اور تاكس هو 37500 درهم. دونك هما جمعوا لنا التوتال كما قلنا حنا. هاد التوتال هذا هما جمعوا صافي. إلا درنا 1500 مضروبة في 8 زائد 1700 مضروبة في 5 زائد 1700 مضروبة في 10 عطاتنا 37500 درهم. قالك لوطو ديال تي في هو 20%. Maintenant, بالنسبة للبروبوزيسيون نيميرو 1 un escompte de 2% et une remise de 4% sont accordés. Les frais de transport sont facturés à 450 درهم. Proposition 2. Maintenant, deux remises successives de 2% et de 3% sont appliquées sur le prix d'achat brut hors taxe de cette marchandise. La livraison est gratuite. Donc, pour chacun des propositions, calculer le prix d'achat net hors taxe de cette marchandise. يعني غنحسبو بالنسبة للبروبوزيسيون نيميرو 1 و بروبوزيسيون نيميرو 2. دوك غادي نبداو شنو غادي نديرو؟ غادي ناخدو 37500 هذاك هو بخي داشا بخي توتال اور تاكس، غادي نضربوه ب 2%، عفوا غنضربوه في الغميس هو الاول، كنسبقو الغميس هو الاول، من بعد كنديرو نيت كوميرسيال ونحسبو اسكون ونديرو نيت فينونسي. كما كتشوفو هذا هو الجواب. عندنا بروبوزيسيون نيميرو 1 37500 غميس 1500 درنا 4% مضروبة في 37500 عطاتنا 1500. نيت كوميرسيال 37500 ناقص 1500 عطاتنا 36000 درهم. اسكوم 2%،
جوج مضروبة في 36,000 مقسومة على 100 عطاتنا 720. نيت فينونسي هو 36,000 ناقص 720 عطاتنا 35,280. فخي دو ليفغيزون 450. دونك الكود داشا هو 35,280 زائد 450 عطاتنا 35,730. دوزو بروبوزيسيون دو عطنا الكود داشا بغيت هو 37,500. غنحسبو عليها الغوميس 2% عطانا 750. نيت كوميرسيال 37,500 ناقص 750 عطاتنا 36,750. الغوميس 2 اللي هو 3%، 3 مضروبة في 36,750 عطانا 1102.5. نيت كوميرسيال 2 هو نيت كوميرسيال 1 ناقص غوميس عطانا 35,647.5. عندنا الفري دو ليفغيزون اي غرادوي دونك صفر. دونك الكود داشا هو 35,647.5. كيستيون 3. Quelle est l'œuvre la plus intéressante justifiée. دونك غادي نشوفو اللي عندو اقل تكلفة اللي هو proposition 2. Donc l'œuvre la plus intéressante est celle qui présente le coût d'achat le moins élevé. C'est la proposition numéro 2 حيت عندها أقل تكلفة. Question 4. Présenter la facture pour chacun des propositions avec le net payé TTC. يعني هنا غادي نزيدو TVA. دونك هادي هي لا فاكتور دوا. بالنسبة بروبوزيسيون نيميرو 1 درنا لي ريفيرونس، درنا ديسكريبسيون، درنا البري يونيتير، لا كونتيتي، البري توتال. دونك 8 في 1500 عطاتنا 12,000، 5 1700 عطاتنا 8,500، 10 فوا 1700 عطاتنا 17,000. بري توتال اور تاكس هو 37,500. دونك نفس الطابلو اللي درنا هنايا غادي نديروه هنا في الاخر كنزيدو TVA. دونك كنكتبو نيت بي اور تاكس هو 35,730. TVA 20% مضروبة في 35,730 مقسومة على 100 عطاتنا 7,146. نيت بي TTC هو 35,730 زائد 7,146 عطاتنا 42,876. لا فاكتور دوا 2. بروبوزيسيون نيميرو 2. دونك عندنا ريفيرون، ديسكريبسيون، بري يونيتير، لا كونتيتي، بري توتال. دونك كنحطو نفس الطابلو هذا كنعاودوه هنا. دونك كود داشا بغيت 37,500، الغوميس 750، نيت كوميرسيال 36,750، الغوميس 2 1102.5، نيت كوميرسيال 2 35,647.5. فري ليفغيزون عندنا صفر. نيت بي اور تاكس هو 35,647.5. لا TVA كنديرو 20% مضروبة 35,647.5 عطاتنا 7,129.5. نيت بي TTC هو الأور تاكس زائد TVA عطاتنا 42,777.0 درهم. دونك حنا في لا فاكتور كنبقاو نكتبو لتحت سيت فاكتور اي اغيت لو مونطون دو. كنكتبو هاد المونطون اون فرونسي. دونك ماشي كنكتبو رقم، كنكتبو اون لتر كذلك هنايا. دونك هذا هو كيسيون 4 بالنسبة لا فاكتور. دونك هذا هو كوريجي ديال لا فاريون 2 اي فاريون 1 اكزامان دو باساج كالكول كوميرسيون 2014. دونك